اليوم بنسوي وصفة مدبوك. مكدوس. مكدوس. الليمون. مع ام ايمي وام احلام. يلا okay. بعدين نخلط. شو تسوين الحين؟ يلا خلطي. اصبري بحط لك بعد حبه سودا. ها يلا. كيف؟ خلطي اخلطي، خليك حرمه. يلا كفو بنتي كفو. اذكر الله عليها. بسم الله عليك الرحمن الرحيم. يلا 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 تعالي. يا بنت لولو والله انك naughty. يلا mix good امي. يلا you are big girl. بس انت بعد ما شاء الله عليك سويتي mix عظيم اليوم معانا. تقولين كبا كركم. شو رايك ودك تشربين الماي اللي نازل منه؟ No not saffron، هذا عصفر امي. زعفران. لا اسمه عصفر مش زعفران، زعفران غير. اصفر. عصفر. يلا خلطي يلا بنتي. حرق يدي. ما عليه عادي عشان امك عادي. ايش قلتي الحمد لله انه شو؟ الحمد لله شو؟ وساعة ايش قلتي لي الحمد لله ان ابوي شو؟ ابوي تزوج. ها؟ انا ابوي تزوج. تزوج؟ إيه. ابوك انت تزوجني انا؟ انا اللي تزوجت ابوك وخطفته خطاف. نفس الشيء. خطف خطف خدته خطف. قلت يلا ده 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 قبل لا حد ياخذك. يلا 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 يلا. طبعا لازم احمر كزبره عشان اذا حطيتوها من غير تحمير انكم تحمرونها شو بيصير؟ ما تعطي طعم حلو ولا ريحه حلوه. تسمعونها تطقطق. يا الحين بلشت ريحتها تطلع. تبون تعرفون الطريقة؟ اصبروا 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 اصبروا. والحين بسوي الكمون. طبعا اللي ولهانين علي شوفوني قاعدة اسوي اتشار. توني خلصت اتشاري. الطريقة طيب تبون الطريقة مالت الاتشار مالي هذا؟ تبون الطريقة؟ عندي هني البيت يتعلم ويروح. ايش رايكم احط لكم CC ايطاليا بس نفس ما سويت لكم في ايطاليا؟ يلا تبون الطريقة؟ اتشار ليمون. تبون الطريقة؟ معلم معلم اللي يبي يتعلم. هذا طبعا هو مو اسمه اتشار، يسمونه مكدوس لان كل شيء مقطع، في مقطعين فيه وايد اشياء. شو الاشياء بعد معلم؟ اي نحاسه. اي علينا بالعافيه. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، امنتكم قولوا ما شاء الله. تعبت وانا اسويه. قرشة الأتشار كل قرشة ب10,000. عندي 7 غراش 70,000. اللي يدفعهن ياخذها من عندي. يلا في مال الله، تصبحون على خير. تدرون بعد ايش سويت البارحة؟ سويت أتشار بصل صغير، بصل صغير. شوفوا شوفوا لونه، شوفوا جماله. ما عليه 5,000 الغرشة، ما عليه 5,000. Okay ما عليه عادي راضية. يلا شوفوا انتو سويت بس 4 غراش بس يدلن دربهن هذه ال4. يا زين العصافير. لولو لولو. نعم. لولو. اخذتي shower؟ ايه. ولا ما اخذتي؟ طبيت في البركة. ها؟ طبيت في البركة مع هاي شو هاي؟ رايحة و Ferrari World انتي؟ اليوم. نسيت. Thank you حبيبتي، I love you. والله يدي كلها تحرقني. بسم الله عليك. تخيلي هاي في بطنك. بسم الله. بس لذيذ ولا مو بلذيذ؟ انا والله العظيم ما اكل اتشار، بس يعني ريحته ويعني الوصفة كيف، بس يعني ما نقول الوصفة يعني اكيد. هي صح، ما نعلم، قولي احنا ما نعلم. ما نعلم.